نجوم مروا من هنا. الدبابة الأوفورية لاعب الأهلي السابق سليمان كولوبالي، المهاجم المرعب والقناص الرهيب اللي كان قريب جدا من الانتقال إلى ريال مدريد ومان يونايتد، وسبق ليه اللعب في توتنهام الإنجليزي. والله زي ما بقولك كده، مش بس كده، في حاجات كتير جدا متعرفهاش عن اللاعب ده هتعرفها أثناء الحلقة. هنتكلم عن مسيرته قبل الأهلي وأرقامه مع الأهلي وقصة رحيله، وهعرفك هو متواجد فين حاليا، وهعرفك حاجات كتير جدا ممكن تكون أول مرة تسمعها، أو الأكيد إنك أول مرة تسمعها. بس فضلا أتمنى قبل ما نبدأ الحلقة يا ريت توحد الله وتصلي على سيدنا محمد، واعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس. ومعكم أخوكم طوفان أهلاوي، يلا بينا نبدأ الحلقة. سليمان كولوبالي مواليد 26 ديسمبر سنة 1994، يعني رغم كل الحوارات بتاعته دي لسه عنده 28 سنة في الوقت الحالي. بدأ مسيرته مع نادي سيينا الإيطالي، بدأ في قطاعات الناشئين من وقت لما كان عنده 15 سنة. بعدها بيروح مع المنتخب الإيفواري لكأس العالم للشباب تحت 17 سنة اللي كان في المكسيك سنة 2011، وقدر يكون أفضل مهاجم في البطولة وأبهر الجميع وقتها، وقدر يفوز بجائزة الكرة الذهبية لهداف البطولة بعد لما سجل 9 أهداف في البطولة. وقتها الكل لقبه بدروجبا الجديد، وكانت أندية عالمية مهتمة باللاعب جدا منهم ريال مدريد ومان يونايتد، ولكن العرض الرسمي جه من توتنهام الانجليزي. وبالفعل اللاعب انضم للفريق ولعب اول مباراة ليه مع توتنهام مع فريق الشباب امام برايتون، وقدر يسجل هدف عالمي. بعدها بيكمل التألق اللي هو فيه علشان يسجل هدفين في شباك انتر ميلان وبي اس في ايندهوفن في دوري ابطال اوروبا للشباب او دوري المستقبل وقتها، ثم يسجل في مرمى ستيفن هاج وكارديف سيتي في كأس الرابطة الانجليزية. ولكن بعد المستوى المبهر ده مستواه قل بشكل كبير، ويقرر نادي توتنهام يطلعه إعارة، وانتقل وقتها إلى نادي جريسيتو في دوري الدرجة الثانية الإيطالية. لعب معاهم 12 مباراة، قدر يسجل خلالهم هدفين علشان يطلع قرار إنه هيتباع في سنة 2014 إلى نادي باري. وبعد ضم اللاعب طلع إعارة إلى نادي بيستويسي الإيطالي، لعب معاهم الموسم ده 25 مباراة، قدر يسجل خلالهم 6 أهداف وصنع هدف. بعدها بيرجع تاني إلى الدوري الانجليزي من بوابة نادي بيترو بولو يونايتد، النادي اللي كان بيلعب في دوري الدرجة الأولى وقتها. لعب معاهم 27 مباراة، سجل 6 أهداف وصنع 4. ثم بعدها بينتقل في الصيف 2016 إلى نادي كليمارانوك الاسكتلندي، لعب معاهم 26 مباراة، سجل 11 وصنع هدف، علشان بعدها يجيله عرض النادي الأهلي في يناير 2017، العرض اللي كان متقدم ب 750 ألف دولار. وبالفعل انضم للنادي الأهلي، وكان بديل لجون أنطوي اللي رحل عن النادي وقتها. والبداية كانت سيئة جدا لأنه قعد شهرين كاملين بعيد عن المباريات، ما كانش بيشارك غير في المباريات الودية فقط، وظهر لأول مرة في مباراة رسمية مع النادي الأهلي أمام الداخلية في بطولة كاس مصر، ولعب دقيقة واحدة لحد لما شارك بعدها في دوري أبطال أفريقيا أمام زناكو وأمام القطن الكاميروني، وقدم أداء سيء وقتها، وكان واضح إنه مش جاهز لسه، وضيع فرص غريبة منها الفرص اللي قدامك دي. بعدها يرجع ويشارك في الدوري ويقدم نسخة مرعبة لمهاجم النادي الأهلي. شارك أمام الداخلية في بطولة الدوري، وكانت الانطلاقة اللي شفنا فيها مهاجم مرعب فعلا، كان بيخبط في الأرض لو ضيع فرصة، وكان لاعب شرس جدا في الملعب. قدر يسجل هدفين في الداخلية، بعد كده يكمل التألق ويسجل في بتروجيت، بعد كده بيسجل في أسوان وطنطا، وأصبح مهاجم كل فرق الدوري بتعمل له 1000 حساب. بعدها يسجل في النصر للتعدين، وحصلت الواقعة الشهيرة بعد غيابه عن التدريب، والغياب بسبب انه هرب من النادي علشان يلعب في دوري الدرجة الثانية الألماني. وهنا أدركنا ان المنتاليتي أهم حاجة في لاعب كرة القدم، لأن كولوبالي عنده إمكانيات سوبر ولكنه لاعب بعقلية زيرو. وكانت الحصيلة انه لعب مع النادي الأهلي في كل البطولات 12 مباراة، سجل خلالهم 6 أهداف. بعدها بينتقل إلى دوري الدرجة الثانية الألماني، ثم إلى الدوري الاسكتلندي مع نادي بارتيك، لعب 4 مباريات، ثم يرحل إلى النجم الساحلي في موسم 19-20. لعب مع النجم الساحلي خلال موسمين 52 مباراة، سجل خلالهم 21 هدف وصنع 3 أهداف، وكان بيقدم مستوى جيد.
لدرجة ان النجم الساحلي وقتها تحمل عقوبة اللاعب لصالح النادي الاهلي. ايوه العقوبة اللي خلصنا بيها محمد الضوي. وبعد لما كولوبالي اطمن ان خلاص الغرامة اتدفعت قرر انه هيرحل عن النادي، وبالفعل رحل عن النادي في موسم 22-23 الى الدوري القبرصي، تحديدا الى نادي كارميوتيسا، وده نفس النادي اللي بيلعب فيه حاليا. لعب معاهم حتى الان 31 مباراة في كل البطولات، قدر يسجل خلالهم 5 اهداف وما صنعش ولا هدف. وللاسف اللاعب ما كانش مدرك حجم الفرص اللي كان بياخدها في مسيرته، وكان لاعب بعقلية سيئة، وكانت قراراته كلها غلط من بداية تواجده في كأس العالم للشباب وتألقه. وما قدرش يبني على ده لحد ما راح توتنهام والأهلي، وما قدرش يتواجد في الأندية الكبيرة دي. لاعب فعلا بامكانيات سوبر، عنده كل مواصفات المهاجم، سريع وهداف برجله الاتنين، ومميز في الضربات الرأسية، وكمان قوي ومراوغ جيد، وحاجة فعلا سوبر زي ما بقولك. ولكن هرجع اقولها لك تاني، عنده عقلية سيئة جدا. اخر تصريح طلع من كولوبالي من كام يوم قال انه بيتأسف لجمهور النادي الاهلي، وانه ندمان بسبب هروبه من النادي. أنا أعرف هذا جيدا، ولكن ما حدث قد حدث، وأنا أريد العودة لكي أثبت نفسي مرة أخرى. تحياتي لمصر وتحياتي لجماهير الأهلي، والآن أصبحت أكثر نضجا وأكثر خبرة وأكثر معرفة، وبالتالي إذا حدث في أي يوم من الأيام تواصل معي النادي الأهلي سآتي وأتواصل مع الجماهير وأعتذر لهم عن هذا الرحيل المفاجئ. ولكن أنا الآن متاح، وفي أي وقت يحتاجونني أنا موجود وأبذل قصارى جهدي. ولكن أعتقد زي ما مفيش حد يختلف على إنه مهاجم سوبر، كل الناس أجمعت إنه لاعب بعقلية سيئة، وكل قراراته كانت خاطئة جدا، وكان قادر يوصل لمكانة أبعد من كده بكتير. أخيرا أتمنى قبل ما تقفل الحلقة تقول لي رأيك في اللاعب ومسيرته، وتقول لي من وجهة نظرك هل اللاعب ده لو كان قادر يتحكم في قراراته واختياراته هيكون في مكانة أكبر في أوروبا، ولا أنت شايف إيه؟ وأتمنى قبل ما تقفل الحلقة يا ريت توحد الله، لا إله إلا الله، وتصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، واعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة لو مش عامل، وفعل زر الجرس علشان يجيلك تنبيه بكل الحلقات الجديدة. وكان معكم أخوكم طوفان أهلاوي. عاوزك تقول لي الحلقة اللي جاية عاوزنا نتكلم عن مين. نتقابل بخير يا حبايب، سلام.